في حادثة تبرز تنامي ظاهرة السرقة في الأحياء السكنية، تعرضت عاملة في قطاع الكبلاج لعملية خطف لحقيبتها بالقوة فجر اليوم في حي أفكا بمدينة القنيطرة. ووقعت الجريمة في زنقة 295 بالقرب من متجر حميميدي، حيث باغت السارق الضحية التي كانت في طريقها إلى عملها، وقام بخطف حقيبتها قبل أن يلوذ بالفرار إلى وجهة مجهولة. وقد وثقت كاميرا مراقبة مثبتة في المكان لحظة وقوع السرقة بشكل كامل. ويظهر مقطع الفيديو الذي تم تداوله ملامح الجاني بوضوح، مما قد يسهل على السلطات الأمنية مهمة تحديد هويته والقبض عليه. وأثار الحادث استياءً واسعاً بين سكان الحي الذين طالبوا بتعزيز الإجراءات الأمنية وتكثيف الدوريات لمواجهة مثل هذه الجرائم التي باتت تهدد سلامتهم وممتلكاتهم. وتجدر الإشارة إلى أن قطاع الكبلاج في القنيطرة يشغل عدداً كبيراً من العاملات اللواتي يضطررن في كثير من الأحيان إلى الخروج في ساعات مبكرة من الصباح للالتحاق بأماكن عملهن، مما يجعلهم عرضة لمثل هذه الاعتداءات.